مهمة للحيوانات الآلية. صباح الخير يا أصدقاء. صباح الخير يا مفكرة. مهمة اليوم كبيرة. كما نفضلها. نعم. ستذهبون إلى جزيرة الطائرة الحوت. ستهبط الطائرة الحوت الضخمة. ما الطائرة الحوت؟ إنها مثل الطائرة العادية، لكن أكبر بكثير. لن يسعى ممر الهبوط الصغير الطائرة الحوت الضخمة. مهمتكم هي بناء ممر هبوط يناسب الطائرة الحوت. تبدو مهمة بسيطة. قد لا تكون. إن الطائرة الحوت في الطريق. اذهبوا. هل ستنجحون؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. هيا بنا. وصلنا إلى جزيرة الطائرة الحوت. يبدو هذا المكان مناسباً لبناء الممر الجديد. ماذا نفعل أولاً؟ نحتاج شيئاً لبناء الممر. ترى ماذا في الصندوق الكبير؟ إنه مليء بشريط الممر السريع. شريط الممر السريع؟ رائع. ما شريط الممر السريع؟ شريط الممر السريع هو ما نحتاجه لبناء ممر الهبوط. سترى، يجب أن نخرجه من الصندوق. إنه ثقيل. سيتولى مطاط العجيب الأمر. إنه ثقيل. إنك تجلس على رأسي. نحتاج إلى من يتمتع بقوة الرفع كي ينقل شريط الممر. ينقله إلى هناك. من يتمتع بقوة الرفع؟ أنا الحيوان الآلي لهذه المهمة. شديد القوة الآلية. إنه قوي مثل ديناصور من الصلب. أحب مشاهدة شديد يرفع الأشياء. مذوقه ليس سيئاً. لا وقت للطعام أيتها الآلة الخضراء. ستهبط طائرة الحوت الآن. حسناً. مسامير شريط الممر كي نثبت ممر الهبوط. ممتاز. اقترب قليلاً. أكثر. أكثر. توقف. سأفرده. سأثبت الطرف. سنجلب القطعة التالية. خفيفة، أنصتي إلى الطائرة الحوت. خفيفة. ستتولى الأمر. فردنا شريط الممر. أمر سهل. مطاط، لا تبتعد عنه. شريط الممر. لا يجب أن نبتعد عن شريط الممر لأنه يلتف من جديد. لاحظت هذا. سيظل شريط الممر يلتف إلا إذا ثبتناه. مشكلة؟ نواجه مشكلة في تثبيت شريط الممر. سنساعدكما. إذا وقفنا هنا جميعاً لن ننجز المهمة. لا نحتاج 4 حيوانات آلية لتثبيته. نحتاج مطاط العجيب فقط. التمدد الآلي.
أحسنت يا مطاط. إلى العمل يا رفاق. سأجلب المسامير. هل تريد أن أسحقها؟ لا لا، استمر في تثبيت شريط الممر. معي الأداة المناسبة. جسور. الأدوات الآلية. واو. يا لا لا. ها ماذا يفعل هذا هنا؟ ستفي المطرقة الآلية بالغرض. كم هي مفيدة الأدوات؟ هذا رائع. أحسنت يا صديقي. هيا. يجب أن ننهي بناء الممر قبل أن تهبط الطائرة. أسمع صوتاً. واو. الطائرة الحوت إنها قادمة. لم نفرغ من بناء الممر بعد. هاي، إلى أين ستذهب؟ لا تعرف الطائرة مكان ممر الهبوط الجديد. يوهو، أيتها الطائرة، إنه هنا ممر الهبوط. عودي. إنها ترحل. إنها لا ترانا. يجب أن نذهب إلى الطائرة، وذلك لكي نريها ممر الهبوط. مستحيل، لا أستطيع الوصول إليها. لكن لا تعرف الحيوانات الآلية المستحيل، صح؟ تنجح الحيوانات الآلية في كل مهمة. مجنحة، الطيران الآلي. هيا يا رفاق، يجب أن نفرغ من بناء ممر الهبوط بسرعة. من هنا أيتها الطائرة. إنها تقود الطائرة إلى الممر بالقرن العجيب. اتبعيني. ستهبط الطائرة. أخلو الممر. تبقى مسمار أخير. هيا انتهي من هذا من فضلك. فرغت. أوه. أوه! نجحنا. الطائرة الحوت هبطت. نجحت مهمة الحيوانات الآلية. هاي! ترى ما الذي داخل الطائرة الحوت؟ سنكتشف الأمر الآن. المزيد من شريط الممر السريع. يجب أن نبني المزيد من الممرات. هل سننجح؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. القطار الفيل. مهمة للحيوانات الآلية. صباح الخير يا أصدقاء. صباح الخير يا مفكرة. مهمة اليوم كبيرة. ستذهبون إلى جزيرة القطار الفيل. لقد سدت الصخور مدخل النفق، ولا يستطيع القطار الفيل المرور. هذا سيء. أسرعوا،
إن القطار الفيل ينقل حمولة مخروطات الثلج من قمة جبل الثلج. مخروطات! ياهو! سيذوب الثلج إذا لم يصل إلى المحطة سريعاً. ستتولى الحيوانات الآلية الأمر. مهمتكم هي إزالة الصخور كي يتمكن القطار من دخول النفق. هل ستنجحون؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. هيا بنا! وصلنا إلى جزيرة القطار الفيل. هي يا إن الصخور تسد مدخل النفق. تبدو ثقيلة. تبدو لذيذة. لذيذة؟ مثلجات لذيذة. إنك تثير توتر الأفيال يا فتى. لا بأس يا أفيال، يحب شديد الطعام. شديد يحب الطعام. لنحرك الصخور. سنستغرق وقتاً طويلاً في إزالة الصخور. سيذوب الثلج قبل أن نتمكن من إزالتها. أعتقد أن الأمر مستحيل. الحيوانات الآلية لا تعرف المستحيل. لكن يجب علينا أن نكون أقوياء كي نستطيع إزالتها في الوقت المناسب. أقوياء؟ أنا الحيوان الآلي لهذه المهمة. شديد القوة الآلية. إنه قوي مثل ديناصور من الصلب. هيا يا شديد. أحب مشاهدة شديد ينقل الأشياء. صخرة أخيرة يا شديد. فتحنا النفق. ياي! إلى اللقاء أيتها المثلجات. لماذا توقف القطار؟ عجيب. لنلقي نظرة على الجانب الآخر. ها هي المشكلة. لقد حطمت الصخور الجسر. لا يستطيع القطار العبور. انظروا، بدأت المثلجات تذوب. يجب أن ننقذ المثلجات. يجب أن ننقذ المثلجات. يجب أن ننقذ المثلجات. سننقذها يا شديد. نحن ننجح في كل مهمة. نسيت؟ نعم، ننجح في كل مهمة. ولكن لا يمكننا بناء جسر جديد. أليس هناك شيء يمكننا استخدامه كجسر؟ شيء طويل ومستقيم ويمكن مده. لا شيء هنا. أعرف أحداً يمكنه التمدد. لحظة، انتظروا، خطرت لي فكرة. يمكنني التمدد. مطاط التمدد الآلي.
كبير من المطاط. راقبوني. لا أظن أنه سيصل إلى الجانب الآخر. لن أراقبه. هيا يا مطاط، تمدد أكثر. تمدد. هكذا. لقد نجح. حسناً أيها القطار، عندك الآن جسر من المطاط. إلى اللقاء أيتها المثلجات. هذا يدغدغ. مطاط، احذر. إن القطار يندفع إلى الخلف. يجب أن ننقذه. كيف؟ لا نستطيع أن نفعل هذا. لا تعرف الحيوانات الآلية المستحيل. مجنحة. الطيران الآلي. كيف ستقوم بإنقاذ القطار؟ أنا لها. لا تقلق، لن أدعك تسقط. لقد عبر القطار. تمسك يا مطاط. أنقذنا القطار، الفيل والمثلجات. نجحت مهمة الحيوانات الآلية. كانت مهمة رائعة. أقترح أن نصلح الجسر الآن. هاي، انظروا إلى هذا. مثلجات. هناك بطاقة. هو يا هاي، ماذا فيها؟ مكتوب: أعزائي الحيوانات الآلية، أشكركم على المساعدة. علكم تستمتعون بالمثلجات، إنها من القطار الفيل. هل مخروط الثلج هذا لنا وحدنا؟ ماذا عن إصلاح الجسر؟ أمامنا الوقت لتناول المثلجات أولاً. هل سننجح؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. مثلجات لذيذة. الكرات الآلية. مهمة للحيوانات الآلية. صباح الخير يا أصدقاء. صباح الخير يا مفكرة. مهمة اليوم كبيرة. ستذهبون إلى جزيرة الكرات الآلية. تبدو مدهشة. ما هي الكرات الآلية؟ الكرة الآلية كرة ضخمة تحب أن تتحرك بسرعة في آلة الكرات. يجب أن تجذبوا المقبض الذي يدفع الكرات إلى اللعبة، ويجب أن تضغطوا على ذراع مواصلة اللعبة. هل ستنجحون؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. هيا بنا.
وصلنا إلى جزيرة الكرات الآلية. هذه أكبر لعبة كرات آلية رأيتها في حياتي. ها هي الكرات. أظن أنها مستعدة للعب. أوه، ماذا يجب أن نفعل؟ أولاً يجب أن نجذب المقبض الضخم كي تندفع الكرات الآلية إلى اللعبة. أريد أن أجذب المقبض. إن المقبض ضخم وثقيل جداً. لما لا نحاول جذب المقبض معاً؟ رائع. إنه لا يتحرك. يبدو أننا لسنا أقوياء بما يكفي. أوه، حان وقت استخدام قوتي. شديد القوة الآلية. إنه قوي مثل ديناصور من الصلب. أحب مشاهدة شديد يجذب الأشياء. انظروا إلى الكرة. واو! ياه! سقطت الكرة في الحفرة. ها هي الكرة التالية. هاي! خرجت من اللعبة. قالت مفكرة إننا يجب أن نضغط على زر الدفع كي نواصل اللعب. أريد أن أضغط عليه. إنه عال. عال جدا. من يمكنه الوصول إليه؟ انتظروا، سأصل إليه. انظروا إلى مطاط العجيب. التمدد الآلي. كأنه قرد كبير من المطاط. هيا يا شديد. ها هي الكرة الآلية. مطاط، اضغط على الزر. ووبي! يلعب مطاط العجيب الكرة الآلية. ليتني ألعب مثله. إنها لعبة ضخمة. وأنا صغيرة الحجم. تبقت كرتان آليتان. ها هي الكرة الأخيرة. لم تقع في الحفرة. من الصعب إدخال الكرة في الحفرة الأخيرة. يجب أن أضغط على الزر أكثر. إنه وقت السحق. مطاط، لا
يجب أن تسحق زر الدفع. مطار، توقف عن الضغط على الزر. أنا لا أضغط. هذا سيء، لقد علق الزر. أوه، لا يجب أن نسحق زر الدفع لأنه يعلق. يجب أن نوقف الكرة. ستشعر بدوار شديد. لا أستطيع الوصول إليها. من الممكن إذا تمكن أحد من الدخول إلى اللعبة. قد يتمكن من إيقاف الكرة الآلية. لكن الطريقة الوحيدة لكي يدخل من هنا أن يكون هذا الشخص صغير الحجم. أوه. ويجب أن يكون سريعاً كي يمسك الكرة. مستحيل. لا تعرف الحيوانات الآلية المستحيل. أنا لها. خفيفة، هل أنت متأكدة؟ أحتاج مساعدة، لكن عندما تتعقد الأمور نتعاون. خفيفة. السرعة الآلية. حسناً، دخلت اللعبة. هل أنت مستعدة للمغامرة يا خفيفة؟ أنا مستعدة. وي! هيا يا خفيفة. إنها سريعة مثل الصاروخ. احترسي يا خفيفة. احترسي من الزنبرك. يا هذا أمر شيق. أنت سريعة أيتها الكرة، لكن أنا أسرع منك. نجحت خفيفة. نعم، ساعدنا الكرات الآلية على اللعب. ولعبت أفضل لعبة في العالم. نجحت مهمة الحيوانات الآلية. انظروا، تريد الكرات الآلية اللعب من جديد. ولكن هل سننجح؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. بركان البالونات. مهمة للحيوانات الآلية. صباح الخير يا أصدقاء. صباح الخير يا مفكرة. مهمة اليوم كبيرة. ستذهبون إلى جزيرة بركان البالونات. بركان رائع. ليس أي بركان، تخرج منه البالونات. هذا أمر مدهش حقاً. لكن هناك مشكلة، البالونات تفرقع، وهذا يحزن بركان البالونات. هل قلت تفرقع؟ نعم، مهمتكم هي منع فرقعة البالونات. هل ستنجحون؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. هيا بنا. لقد وصلنا جزيرة بركان البالونات. ها هو بركان البالونات. يبدو حزيناً. انظروا،
بالونة مدهش. انظروا إليها. تصيبني الفرقعة بالتوتر. بالونة أخرى. لنتبعها ونرى سبب الفرقعة. اتبعوا البالونة. أسرع! تطيرها الريح بسرعة ولا نستطيع اللحاق بها. لا أستطيع الجري بسرعة، إن قدمي حساستان. هذا مستحيل. لا تعرف الحيوانات الآلية المستحيل. أنا سريعة خفيفة، السرعة الآلية. مدهش. إنها سريعة مثل الصاروخ. تفرقع البالونات على الصخور. ترى ما السبب؟ ها؟ الصخور لا تتحرك ولا تصدر صوتاً أيضاً. ليست صخوراً، بل حيوانات صغيرة ذات أشواك مدببة. أهلاً، عرفت سبب فرقعة البالونات. هؤلاء الصغار. من هم؟ هذه قنافذ، كائنات رائعة. لقد صارت أشواكها طويلة ومدببة. فهمت ما يجري. تطير البالونات إلى هنا وتفرقع بسبب الأشواك المدببة. بالتأكيد يجب أن نعيد القنافذ إلى منزلها كي لا تقع البالونات على الأشواك. أين المنزل؟ انظروا، ها هو هناك. من هنا، هيا. إنه يهرب بعيداً. لابد أنه يخاف من الفرقعة. يخاف مثل جسور. يجب علينا أن نعيد القنافذ إلى المنزل كي تتوقف عن فرقعة البالونات. يجب أن نمسك بالمنزل. لنمسك به. إنه يبتعد أكثر. لن نمسكه أبداً. إنه يهرب لأن صوت الفرقعة يخيفه. يجب علينا أن نمنع البالونات من الوقوع على الأشواك. نعم، كي يبقى المنزل في مكانه ونمسكه. تطير الريح بالونة أخرى. ابتعدي يا بالونة، ابتعدي. كيف نمنع البالونات من المجيء إلى هنا؟ ليتنا نتمكن من إبعادها. أنا الحيوان الآلي لهذه المهمة، مجنحة. الطيران الآلي. إن مجنحة مدهشة. سيفرقع القنفذ البالونة. أوقفيها قبل أن تفرقع. انظروا، استخدموا مجنح القرن العجيبة في إبعاد البالونة. نعم، هيا، لن تفرقع البالونة الآن. حسناً، ابقي هنا، لا فرقع. ياي! ستدخل القنافذ المنزل.
أستطيع الاستمرار في هذا. هل دخلت القنافذ بسرعة؟ هيا يا قنافذ، تحركي. هيا. لماذا لا تستطيع الدخول؟ إذا نظرتم هنا ستجدون أن الأشواك أصبحت طويلة ومدببة. وجدتها، لم تعد تستطيع الدخول. قنافذ مسكينة. ربما نستطيع أن نفعل شيئاً حيال أشواكها. وجدتها، يجب أن نقصها. الأشواك. لكن كيف يمكننا قص الأشواك؟ تنجح الحيوانات الآلية في كل مهمة. جسور الأدوات الآلية. هيا. لا البطة الدمية. ماذا تفعلين هنا؟ سيفي المقص الآلي بالغرض. هيا. لا تتحركي أيتها القنافذ. تدا! لم تعد الأشواك طويلة ومدببة. الآن يمكنها الدخول. ولن تفرقع البالونات بعد اليوم. أظن أنها سعيدة. منعنا البالونات من الفرقعة. نجحت مهمة الحيوانات الآلية. انظروا، يبدو البركان سعيداً. لا مزيد من الفرقعة. آسف. أنا السبب. جلست فوق البالونة. أنزلوني. يبدو أن مهمتنا التالية هي إنقاذ جسور. هل سننجح؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. جزيرة الخفافيش. مهمة للحيوانات الآلية. صباح الخير يا أصدقاء. صباح الخير يا مفكرة. مهمة اليوم كبيرة. ستذهبون إلى جزيرة الخفافيش. خفافيش مدهش. إن الخفافيش ماهرة في الطيران. تحب أن تقيم عروض طيران في كهفها. عروض طيران؟ أحب الطيران. تريد الخفافيش أن تقيم أكبر عرض طيران من أجلكم. لكن الكهف أصغر مما ينبغي. مهمتكم هي توسيع كهف الخفافيش. هل ستنجحون؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. هيا بنا. لقد وصلنا جزيرة الخفافيش. أظن أن هذا كهف الخفافيش. لتتحرك الحيوانات الآلية. واو، إن كهف الخفافيش رائع. انظروا، إنها الخفافيش. أوه، إنها تحيينا. أهلا يا خفافيش. جئنا نوسع الكهف كي تقيموا عرض الطيران. أرجو أن يسمحوا لي بالمشاركة في العرض،
فأنا أحب الطيران. ياه، لا شك في هذا. كيف لنا أن نوسع الكهف؟ ترى ماذا يوجد على الجانب الآخر من الجدار؟ واو، انظروا، هناك كهف آخر على الجانب الآخر من الجدار. ممتاز! يمكننا أن نحطم الجدار ونفتح الكهفين معاً. ستحصل على مساحة كافية للطيران. كيف سنحطم هذا الجدار؟ حان وقت السحق. مطاط، إن سحق هذا الجدار فكرة سيئة. إن سحق هذا الجدار فكرة سيئة. كنت أعرف هذا. ما أفضل طريقة لفصل المكعبات؟ ربما باستعمال أداة حادة نفصلها بها. لا توجد أدوات هنا. يا، أنا الحيوان الآلي لهذه المهمة. جسور الأدوات الآلية. لا، جورب قديم. ستفي هذه الفأس الآلية بالغرض. هي أتشا، هي يا كم هي مفيدة الأدوات! سأنقل المكعبات كي أفسح مكاناً. ثقيلة. لست قوية بما يكفي لنقلها. دعاني أجرب. حتى مطاط العجيب ليس قوياً بما يكفي. هذا مستحيل. الحيوانات الآلية لا تعرف المستحيل. شديد، القوة الآلية. إنه يرفعها. إنه قوي مثل ديناصور من الصلب. رائع! أحب مشاهدة شديد يرفع الأشياء. لتتعاون الحيوانات الآلية. لنكتشف الكهف. وسعنا الكهف بما يكفي لإقامة عرض الطيران. نجحت مهمة الحيوانات الآلية. عرض الطيران رائع. مجنحة، هل أنت بخير؟ كنت أرغب في المشاركة في العرض، فأنا أجيد الطيران. أنت ماهرة في الطيران، ولكن هذا هو عرض الخفافيش. أعرف هذا، إنهم رائعون. تستطيعين تقديم عرض لنا بعد قليل. نعم، إذا سنحت الفرصة. لماذا توقفوا؟ هل انتهى العرض؟ سأسمع ماذا يقولون. تقول الخفافيش إنها لا تستطيع الطيران في الجزء الجديد من الكهف. لماذا؟ تقول إنه مظلم، لن نتمكن من رؤيتها. هذا لأنه لا توجد أضواء في الجزء الجديد. لكن
لم نجلب معنا أضواء. أظن أن العرض قد انتهى، إلا إذا كان هناك شيء نفعله. تنجح الحيوانات الآلية في كل مهمة. مجنحة، الطيران الآلي. ماذا تفعل؟ تضيء الكهف بالكون العجيب. مدهش. عرض طيران رائع. عرض رائع. انظروا إلى الخفافيش. رائع. عرض رائع. ماذا تفعل الخفافيش؟ أظن أنها ستدعو مجنحة للمشاركة في العرض. أنا؟ في عرض الطيران؟ حسناً، أليست هذه رغبتك؟ حسناً، أنا قادمة. هذا أجمل عرض طيران في العالم. مجنحة، أنت أفضل حيوان أليف رأيته في حياتي. وبما أن مجنحة تشارك في العرض، يجب علينا أن نجعل الكهف أكبر. هل سننجح؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. السمك الطائر. مهمة للحيوانات الآلية. صباح الخير يا أصدقاء. صباح الخير يا مفكرة. مهمة اليوم كبيرة. ستذهبون إلى جزيرة السمك الطائر اللامع. السمك الطائر رائع. يحتاج السمك الطائر فقاقيع الأخطبوط كي يطير. تمده الفقاقيع بالطاقة، لكن هناك فقاعة مفقودة، ولهذا السبب يشعر السمك بالتعب والنعاس. إن السمك متعب. هذا سيء. مهمتكم هي البحث عن فقاعة الطاقة. هل ستنجحون؟ بالتأكيد سننجح في المهمة. هيا بنا. لقد وصلنا جزيرة السمك الطائر. انظروا، السمك اللامع. إنه لا يطير بسرعة. وليس لامعاً بما يكفي. هذا لأنه يحتاج بعض الطاقة. يحتاج السمك فقاعة الطاقة. سمك مسكين. لماذا يضرب السمك هذا التمثال؟ به فقاعات الطاقة. إذا نظرت جيداً ستجد واحدة مفقودة. يجب أن نعثر عليها، لكن أين نبحث؟ أسمع صوتاً. ما الأمر يا خفيفة؟ انظروا، إن فقاعة الهواء مع سرطان البحر. يسرق سرطان البحر الأشياء.
لنمسك به. هيا. إنه يهرب بعيداً. إنه أسرع منا. ليس هناك من هو أسرع من سرطان البحر. أنا سريعة. أنا أسرع من سرطان البحر هذا. خفيفة. السرعة الآلية. خفيفة سريعة مثل الصاروخ. هيا يا خفيفة. إنها سريعة. أنت سريع، لكن أنا أسرع منك بكثير. أمسكت بك. تبدو الفقاعة جميلة. هاي. ياه. أمسكت بها. أمسكت بها. لم أمسك بها. ولا أنا. ياه، ستطير الفقاعة بعيداً. انظروا، إنها تنزل إلى الأسفل. أوه. انظروا، لقد دخلت في المحارة. يجب أن نخرجها. لن تتغلب المحارة على مطاط. مطاط. من الصعب فتح هذا النوع من المحار. لا. هل تعرف أنه من الصعب فتح هذا النوع من المحار؟ كنت أعرف هذا. لا نستطيع فتح هذه المحارة. لابد من طريقة تمكننا من فتح المحارة. ما فائدة المسامير؟ إذا كنت محقاً كعادتي، تحكم المسامير على المحارة. إذا حللنا المسامير يمكننا فتح المحارة. لتتولى الحيوانات الآلية الأمر. إنها محكمة. لا يمكننا لفها. ليس معنا أداة لكي نفكها بها. لا توجد أدوات هنا. هيا، أنا الحيوان الآلي لهذه المهمة. جسور. الأدوات الآلية. لا. دبي، ماذا تفعل هنا؟ سيفي مفتاح الربط بالغرام. كم هي مفيدة الأدوات؟ نجحنا. فتحت المحارة. فقاعة الطاقة. أحسنت يا جسور. لا داعي للشكر أيتها الأسماك. يسعد جسور العجيب أن يساعدكم. والآن سأعيد الفقاعة إلى مكانها. أريد أن أعيدها. يا إلهي، ستنجرف الفقاعة مجدداً. ولن تعود هذه المرة. وراء الفقاعة. ستطيرها الريح بعيداً عن الجزيرة. عودي يا فقاعة. لا يمكننا أن نفعل أي شيء. هذا مستحيل. لا تعرف الحيوانات الآلية المستحيل. مجنحة. الطيران الآلي.
نستطيع فعلها. انظروا، إنها تستخدم القرن العجيب. مدهشة. إنها تعيد الفقاعة. اقتربنا. نعم، عادت الفقاعة إلى مكانها. نجحت مجنحة. لكن لا شيء يحدث. أوه، بل يحدث. أوه. إنها جميلة. انظروا، لقد استعاد السمك اللامع الطائر طاقته. مدهش. نجحت مهمة الحيوانات الآلية. ماذا يجري الآن؟ إنه سرطان البحر. لقد خطف جسور. يجب علينا أن نمسك بسرطان البحر الآن. هل سننجح؟ بالتأكيد سننجح في المهمة.